اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. كما راكم تشوفوا la routine تاعي تاع اليوم تاع الصيام لليوم الثالث على التوالي. كما راكم تشوفوا انا spécialement درتو هاد la vidéo، يعني صراحة للناس اللي مدخولها تاع قيس قيس قيس، يعني vraiment تاع مش ملحقين، surtout شهر رمضان على الابواب مع الدراري مع كلش راهو غالي، يعني ربي يجيب الخير وربي يستر ان شاء الله. كما راكم تشوفوا حبيبتي la vidéo تاع اليوم كيف كيف كيما اللي قبله، ما فيه حتى نوع من انواع اللحوم. اول حاجة انايا درت هكايا في طنجره شوية زيت، كيما شفتوا جميع انواع الخضر مقطعه رقيقه، من شوية بسباس، شوية لفت، شوية قرعه، شوية زروديه، شوية بطاطا وشوية بصل، يعني درت كلش شوية شوية. نكذب عليكم درت نص حبه نص حبه نص حبه من كلش، في شوية ملح plutôt ما درتش الملح، درت شوية جومبو برك على جل هذيك البنه، فلفل الكحل، القرفه والعكري، هذا مكان، ونقليهم مليح. السر تاع هاد la soupe اللي راني راح نديرها لكم هي شوربة العدس، يعني الخضرة الله يبارك، العدس على بالنا بلي غني بالفيتامينات surtout الحديد، donc لاصحاب l'anémie راح يساعدهم بزاف بزاف. قلت لكم السر تاع هاد la soupe اللي درتها انايا اليوم هي انها في التقليه تاعها لازم تقلوها مليح، surtout الا كان درتو هذوك الزوج حبيبات ولا حبيبه نتاع الجومبو، راح شغل تمد لنا واحد la sauce عقده هكذايا تلموت، تقليوها مليح راح تمد لها هذيك la sauce العقدة هي اللي راح تمد بنه هايلة. Autre-temps انايا هنايا واش درت، شديت هذوك الحبيبات نتاع الطوماطيش قشرتهم كيما راكم تشوفوا مع سنينات نتاع ثوم، ميكسيتهم، وشديت طنجره صغيرة هكذايا حطيت فيها هذيك la sauce بعد ما ميكسيتها كيما راكم تشوفوا، ندير لها تاني شوية فلفل الكحل وشوية نتاع فلفل العكري. Voilà كيما راكم تشوفوا هذا ما كان، ندير لها غير فلفل الكحل وفلفل العكري وشوية برك تاع راس الحانوت مع الملح وريقات نتاع الرند، وهنايا مغرف صغيرة برك تاع طوماطيش تاع الباطا، مانيش حبتها تجيني قارصه بزاف، راكم تعرفوا الصيام يعني la journée كاع ما ناكلوش ومن بعد ناكلو حاجة ثقيلة ولا حاجة قارصه ولا يعني ماشي مليح vraiment، surtout اللي عندهم problème تاع l'estomac. انا هنايا شديت العدس تاعي، يعني صراحة شريت غير قيس 5000 برك، حاجة قليله، نقول لكم يا ربي واحد النص كاس هكذاك تاع ال jus هذاك ولا تاع الماء اللي نشربوا فيه. شوفوا كيفاش تقلات لي هذيك la sauce، كيفاش جات هايلة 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 يا البنات، واحد الريحة كانت تضرب ما نحكي لكمش مع الصيام والبروده هذه، اسكتوا برك. Voilà شديت انا هذاك العدس تاعي رميته مع هذيك الخضرة وزدت قليته واحد 10 دقائق برك. قلت لكم السر والبنه في هاد la soupe هادية، malgré ما فيهاش اللحم وما فيهاش الدجاج، بصح البنه تاعها كامل في التقليه هذيك كي تقليوها في حبيبه تاع الجومبو. هنا عندي وريقات نتاع الكرافس، قطعتهم رقاق كيما راكم تشوفوا وزدت رميت لها شوية. Voilà يعني كيما نقولوا الفطور تاعي انا تاع اليوم راح نديرو spécial اللي عندهم l'anémie و spécial اللي عندهم problème تاع الكولا. Voilà هكذايا شديت المرقه ومرقت العدس تاعي هذاك اللي درتو كيما راكم تشوفوا. Donc حنا على بالنا باللي الكرافس مليح، يعني يعاون باش نخرجوا الغازات هذيك يكون في الكولون، يعني مليح العلاج تاع الكولون العصبي et tout. Donc انا نحب نرميه مع العدس parce que على بالنا بلي العدس فيه شوية les gaz malgré غني بالفيتامينات و surtout المعادن والحديد. انا يا خلاص حطيت la soupe تاعي هذيك راهي طيب، c'est bon، la sauce tomate تاعي تاني راهي طيب. Autre-temps واش راني ندير، شديت هنايا حبيبه بصله صغيرة، حطيتها في ال mixeur ومن بعد زدت هنايا شديت حبيبات نتاع البسباس كيما راكم تشوفوا حبيباتي، نحيت انايا غير هذوك اللي من الفوق برك، ميكسيتهم كاع في بعضهم البصل والبسباس. في طنجره حطيت هنايا شوفوا morceau صغير برك نتاع السدر، يعني هذا ال morceau الصغير هذايا هو اللي راح يدير لي البنه مع الحلاوة تاع البسباس والبصل هذيك ما نحكي لكمش. زيدوا لها الزروديه مقطعه رقيق يا دلالي. هادوك البسباسات اللي كنت درتهم حبيباتي كيما راكم تشوفوا خليتهم complets كيما راهم، شوفي pas vraiment يكونوا كبار وماشي صغار، يعني في ال moyen. نحي لهم برك هذيك اللي من الفوق الزايدة، ميكسيتها مع البصل، درت لهم غير القرفه تاع العود وشوية فلفل الكحل. حبيت ندير حاجة خفيفة ما نكذبش عليكم، شوفوا لو كان رماركيتوني ما درتش les épices هنايا، جو راني حابة حاجة léger على l'estomac، حاجة vraiment تكون خفيفة. قليت هذيك الزروديه مليح مع البسباس والبصل هذاك، ومن بعد ضفت لهم شوية نتاع الجلبانه. تشوفوا هنايا كيما يقولوا هذوك اللي يقولوها نجرح ونداوي. هنا درت انايا الجلبانه، على بالنا بلي غنية بالغازات هذيك، malgré فيها فيتامينات بزاف بزاف surtout الالياف هكاك. ودرت لها البسباس. البسباس على بالنا بلي مليح لطرد الغازات. كيما قلت لكم انا ندير حاجة هك باش نكسب les vitamines تاعها، بصح en même temps راني نعالج في الحاجة ال négative اللي فيها. انا العدس تاعي هذاك راهو طاب، c'est bon. شديت ميكسيتو ب le bras mixeur كاعيتيك، ومن بعد هذيك la sauce tomate فرغتها في هذاك العدس. هذيك la sauce tomate مديت واحد البنه هايلة surtout تاع الرند، تبان genre la sauce تاع البيتزا. راح تمد لها واحد القروصيه بصح خفيفة، ماشي حاجة قارصه نقول لكم بلي ما تقدروش تاكلوها، non والله العظيم صدقوني يا البنات. غير تمد لها واحد البنه. هاد l'astuce هادية vraiment راح تمد لها بنه هايلة. والله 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 غير عجبتهم بالبزاف، قالوا لي جات بزاف بنينه. رشيت عليها شوية برك هذيك ال vermicelle تاع الشوربة وطفيت عليها وخليتها تتنفخ. هنايا انا نحيت هذاك البسباس خليته يبرد كما راكم تشوفوا. شديت في récipient هنايا حبيبه تاع البيض، حوالي زوج مغارف ولا ثلاثة برك نتاع الحليب، ومن بعد بديت نضيف في الفرينة كما راكم تشوفوا حتى نتحصل على mélange عاقد. زدت له شوية معدنوس كما راكم تشوفوا هكذايا. ها هو البسباس تاعي هنا وسخن، نفتح هكا حبه على زوج ونخليها تبرد لي شوية. voilà هكذايا باش تجيني سهلة الخدمة، يعني قد ما يكون بارد تجي الخدمة تاعو سهلة. شديت انايا هادوك les morceaux تاع البسباس تاعي كي بردو شوية درتهم في هذاك البيض اللي درتو بالحليب والفرينه كما راكم تشوفوا. voilà هكذا. انا كان مع الاول جاني شوية مطلق، ومن بعد زدت له شوية فرينه كما راكم تشوفوا، ونبدا نرفد ونحط نقليه في المقله يكون الزيت سخونة. voilà واش نقول لكم يا البنات، واحد البنه عطات في هذا البسباس. هاد l'astuce هادية تقدروا ديروها للدراري اللي ما يحبوش ياكلوا هاد الخضرة. voilà هكذا، ونبدا نقلب فيهم نعطي لهم التحميره هذيك الشابة باش ومن بعد نعاود نرجعهم للطنجره تاعهم. هكذا حبيباتي. انا هذيك البطاطا مقلية اللي كانت بقات لي البارح درتها معكم في الباذنجان، رميتها فوق هذيك الجلبانه والزروديه. bien sûr ما حش نرموها ولا pourtant حنا كامل صايمين، donc ما كليناش. ايا زدت لها من الفوق باش au même temps تزكي لي هذيك الماكلة، يعني تجيني الله يبارك بزيادة. شديت انا هذاك البسباس اللي كنت قليته بالبيض، حطيته من الفوق، درت لها المعدنوس وخليتها تتجمر شوية. باش نقول لكم يا البنات، واحد ال plat شوفوا غني بالفيتامينات يعني وخفيف على l'estomac. وهذاك البيض اللي كان بقى لي رحت قليته الوسيم ودرت له فيه شوية نتاع ال pâté من الفوق، وحطيت قليته له في المقله كما راكم تشوفوا مع اذن المغرب مع طحاله. voilà هذا هو الشكل النهائي تاعي للطبق هذايا تاع اليوم كما راكم تشوفوا. شوفوا جا بسم الله ما شاء الله، هذوك الالوان واش نحكي لكم، ولا هذيك البنه ولا هذيك الفيتامينات. ها هي la soupe تاعي تاع العدس اللي كنا درناها، جات تاني بسم الله ما شاء الله، جات تهبل تهبل يا البنات. ننصحكم انكم تجربوها parce que مليحة تاني في رمضان. حتى وسيم قال لي ماما تقدري ديريها لنا هذه في رمضان؟ قلت له ان شاء الله حبيبي. voilà حبيبتي، ان شاء الله la vidéo تاع اليوم يكون عجبكم ونال كما نقول لك المستوى المطلوب. نتمنى نلاقيكم ان شاء الله في ساعة الخير وفيديوهات اخرى ان شاء الله. نحبكم، سلام.